البسطيله هي هذه ديالنا ان شاء الله، باش كنحتفلوا ان شاء الله باذن الله العيد الامازيغ. نديرو لها هكا نتوما اختي، تميرات، الزبيب، شوية ديال الشكلاطه ديال الحال كما كتشوفوا هنا. هنا البنات السوينيه، وعاد نحطوا ان شاء الله القصيعه كما كتشوفوا. خصنا نخليها شوية هنا، غنحطوا ونديروا القصيعه ان شاء الله باذن الله. زوين. طيب انت اختي، نتمنى ان شاء الله ويقبلوا علينا. صافي، والعسل اختي غنحطوه بطعام بالحليب حتى هو. الكسيعه ديالنا ها هي هكا ان شاء الله. القصيعه الثانيه، بسم الله. شوفي، صافي، زيد بسم الله، ديري عليها زبيده بلديه، ديري عليها زبيده بلديه، دي من هي من كسكسو. المهم دابا بقى لنا غير اتي ان شاء الله، ونديرو شوية ديال الحليوه وغادي نكملوا معاكم. ما تمشيو فين حتى تكملوا الفيديو بطبيعة الحال، وتحتفلوا معنا بهذا النهير الزوين ومبارك مسعود، وزيدوا معنا. دابا نشربوا ان شاء الله اتاي. شربنا اتاي مع دابا حنا الامازيغ ضروري اتاي مع كسكسو مع الحلوه، من ضروري خصنا يكون الاتاي ديالنا. صافي، شديني كما كتشوفوا حلويات غير بساطين. المهم كنحتفلوا، ماشي الا تحتفلي كما كنقولوا غير الا كان شي حاجة بزاف. المهم غير على قدنا كما كتشوفوا. ومهم نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى يعجبكم اللبسه الامازيغية البسيطة بالحله كما كتشوفوا. حنا خدينا لكم غير واحد شوية من التراث الامازيغي ومن الاحتفال ديالنا. وصافي، غادي ان شاء الله نجيبوا لكم الحرشه والمخمر كما كتشوفوا ونكملوا نحتفل. ايوا انتم اختي، الملاوي بالعسل والحريشه طبيعة الحال والزبيده بلديه. الله، صافي، نحط اختي شي شويه. ها انتم، انا دابا نشرب الاتاي وناكلو، وبالصحه والراحة ان شاء الله باذن الله. دوزي هكا حنيتي باش تشوفوا حلويات غير بساطين. المهم كنحتفلوا، ماشي الا تحتفلي كما كنقولوا غير الا كان شي حاجة بزاف. المهم غير على قدنا كما كتشوفوا. ومهم نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى يعجبكم اللبسه الامازيغية البسيطة بالحله كما كتشوفوا. حنا خدينا لكم غير واحد شوية من التراث الامازيغي ومن الاحتفال ديالنا. وصافي، غادي ان شاء الله نجيبوا لكم الحرشه والمخمر كما كتشوفوا ونكملوا نحتفل. ايوا انتم اختي، الملاوي بالعسل والحريشه طبيعة الحال والزبيده بلديه. الله، صافي، نحط اختي شي شوية. ها انتم، انا دابا نشرب الاتاي وناكلو، وبالصحه والراحة ان شاء الله. بعد ما كلينا الكسكسو باللحم الراس والخضيره وعاوتاني التقاليد الامازيغيه، ودرنا الحليب بالطعام بالحليب، وزوقناه بواحد التمر وشوية ديال الزبيب وشوية ديال اللوز والحليوه بطبيعة الحال، وبالعسل الحرة ولا اللي عندكم، كما كنقولوا اللي على حسب المستطاع ان شاء الله باذن الله. ودابا شاركنا معكم الطبيله من سالينا طبيعة الحال. ما يمكنش اتاي كنديروه في الغداء ياكو، اتاي كوكو في الغداء واتاي كوكو. المهم امازيغ ضروري كتكون الصينيه، الناس المغاربة كتكون الكرم ضروري، لان الا ما كانش الصينية والبراد ديال اتاي ما كاين حتى شي حاجة. كتكون بالعلامات ديال الكرم ديال المغاربه، والمغاربة كلهم تبارك الله ما شاء الله عليهم، الصلاة على النبي، كلهم القلب الكبير والكرم. فيما مشيتي في اي مدينة من المغرب الاول المغرب حتى المغرب، اي مدينة كتمشي كتعجبك وكتفتخر كمغربي. ملي كنهزوا الراية ديالنا الدم كيبقى يغلي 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 بزاف. ومبروك للمغاربة طبيعة الحال بالفوز ديالهم، ونتمنى ان شاء الله المباراة الثانية ان شاء الله باذن الله يربحوا وننشطوا ونخرجوا ونضحكوا، نحتفلوا بعيد امازيغ ونحتفلوا ان شاء الله بالفوز المغربي بالكرة المغربية ان شاء الله بالمنتخب. والله يجعل ربي ينصر الملك ديالنا ويجعل ربي يشافيه ويعافيه. ايوا يا اختي، واتاي طبيعة الحال كنقولوا اتاي اتاي يا مع الماكلة يا مع الطبلة والكشكوشه يا لاله. ها هو اتاي بالكشكوشه. ها انت اختي، هو اتاي ثقيل. ها انت اختي الكشكوشه، وبالصحه والراحة. انت راسك كشكوش. صحراوي. ايوا، صحراوي، امازيغي. كلشي بحال بحال. كلشي بحال بحال، كلنا مغاربة اصلا. في انت ايوا، بالصحة والراحه. كتبان هكا في الكتف عاوتاني البنات، وغنشدها من هنا. شدي رجلي وغنشدها هكا، تخليله امازيغيه. ها انتم، المهم كنوريوكم اللباس الامازيغي، شي حاجة منه بسيطة البنات. ها انتم، شوف كي كتجي التخليله من اللور. شتي؟ ها شوف، الفيديو الاول حطاه في اليوتيوب حتى هو حطه كيفاش التقاليد، كيفاش شنو كنحتفلوا في نهار العيد. فهمتونا البنات؟ كيفاش كنحتفلوا، كيفاش كنحتفلوا بالعيد الامازيغ ديالنا، وكيفاش كيكون الاجواء. دخلوا للقناة فاسيه الدريسيه وغادي تلقاوها ان شاء الله باذن الله. وهاد السبينيه هذه عطاتها لي بنت خالي، تحية ليها حتى هي، تحية ليها حتى هي، لان شوفوا البنات، هاي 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 هاي، غندير لها غير هكا فقط، نصوبها غير هكا البنات. تحية ليها مسكينه، كانت عيانه، الله يشافيها. هكا هكا ديك الفنته الاخرى، بناتي الاخرين. ما عرفت، ها هو. صافي. كاين غير وحده اصلا هنايا، كلشي خديتيه. لا، خديتي جوج. ها انت اختي، اللبسه حتى هي كتلبسيها عصرية امازيغيه البنات. ها انت اختي، هذه لبسه سوسيه ياكو، غنزيدو عليها. شوفوا، ايوا كيبقى لكم هذا، ممكن ديري حتى هنا. اي ماش الزين هذا، اش هذا الزين هذا، اش هذا الزين هذا. ها انت اختي، ها انت اختي، يا يما. ها انت البنات، هذه اللبسه الثانية. ها انت اختي، ها انت اختي، ها انت اختي. وخلينا نفس البنات، حيدنا البنات غير بدلنا غير هذا. ها انتم كتشوفوا، ها انت اختي، ها اللبسه الثانية. صبروا صبروا اختي نقادها. ها انت، ها اللبسه الثانية. ها انت اختي، شتي؟ ها انت، ها اختي، ها انتم، ها انتم، ها التقاليد ديالنا، ها اللباس ديالنا، ها الحلاوة ديال الناس الامازيغ. كتكون محتشمه، كتكوني بواحد الحلاوة البنات، كتكون اللباس محتشم، كيكون انيق، كيكون الاناقة، وكتكون الجمال ديال الامازيغ. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نتمنى تكونوا على خير وبخير، وعندكم مبارك سعيد، ودخل عليكم بالصحيحه والسلامة والتيسير والرزيق. ونتمنى البنات تكون عجبكم هذا الفيديو، نتمنى تبارطاجيوه. كي جاتني هذه؟ نتمنى تبارطاجيوه، نتمنى عجبكم الفيديو، نتمنى نكون كنوصل لكم شي حاجة من التراث ديالنا.